تناولت الكثير من أفلام هوليوود قصصا عن القتلة المتسلسلين وكيف استطاع الكثير منهم الهروب من قبضة العدالة لسنوات طويلة. ماذا عن الجانب الحقيقي من هذه القصص؟ القتل بالتسلسل جريمة مارسها الكثير من المجرمين حول العالم، أحيانا بسبب أمراض نفسية، وفي بعض الأحيان فقط من أجل الرغبة الشخصية في إيذاء وقتل الآخرين. قد يبدو هذا مخيفا، لكن بالفعل هناك أشخاص لديهم رغبة وموهبة في البحث عن سبل مختلفة لقتل الآخرين وإيذائهم بكل طريقة ممكنة، كما سنرى في هذا التقرير. تابعوا الحلقة للنهاية. السفاح الأول جيلدي ريز، الملقب بسفاح الأطفال. كان جيلدي ريز فارسا ولوردا وقائدا في الجيش الفرنسي. ذلك النبيل الفرنسي لديه جانب مظلم ودني يجعله أحد أسوأ السفاحين على مر العصور. اعترف هذا السفاح تعذيب وقتل واغتصاب أكثر من 140 طفلا بين عامي 1432 و 1440، وقد أعدم جيلدي ريز هو وشركائه بهذه الجرائم في 26 تشرين الأول من العام 1440. السفاح التالي هو كريستمان جندبرتينغا، متوحش قتل نحو 1000 ضحية. يعرف كريستمان بأنه السفاح الأسوأ والأكثر دموية في التاريخ المسجل، فقد كان هذا الوحش القبيح أبشع قاطع طريق في القرن السادس عشر. افتخر جندبرتينغا بجرائمه لدرجة أنه احتفظ بمذكرات سرد فيها تفاصيل جميع جرائمه التي لم تكن جريمتين أو 3 أو حتى 10، بل كانت 964 جريمة قتل. فضلا عن هذا الدليل، اعترف طواعية بارتكاب جرائمه مع شعور بالسمو والافتخار والسعادة، مضيفا أنه لو كان وصل إلى هدفه الرامي إلى قتل 1000 ضحية لكان الآن أسعد. في 17 حزيران أدين وحكم عليه بالإعدام عن طريق عجلة الكسر. صمد ذلك السفاح 9 أيام على العجلة قبل أن يموت، قد أبقي عليها حيا عمدا عن طريق مده بالمنشطات والأدوية حتى يتعذب أكثر مدة ممكنة. السفاح التالي الشهير لزودياك، ربما يكون الاسم مألوفا، والسبب في ذلك أن هناك فيلما شهيرا من إنتاج هوليوود يحكي قصة هذا القاتل المتسلسل. اختار القاتل هذا الاسم لنفسه في رسالة أرسلها إلى الشرف في الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا ولاية كاليفورنيا. كان لزودياك يقوم بترك رسالة مشفرة في مسرح الجريمة بعد كل عملية قتل. لم تستطع الشرطة على مدار سنوات العثور على حل لرسائله المشفرة. الأرقام تقول أنه قتل ما يقارب 37 شخصا، تتراوح أعمارهم ما بين 16 و 29 عاما. في إبريل 2004 مديرية شرطة سان فرانسيسكو أغلقت القضية حتى ما إعادة فتحها في مارس 2007. وفي خبر حصري تاريخ 6 أكتوبر من العام 2021، وبعد أكثر من 60 عام، كشف فريق من المحققين عن شخصية زودياك الحقيقية، وهو جاري فرانسيس بوست. مع ذلك لم تقبض عليه الشرطة أبدا لأنه متوفي من العام 2018. بيتر نيرس، سفاح وآكل لحوم بشر. كان بيتر نيرس سفاحا ألمانيا وآكل لحوم بشر. أعدم في 16 سبتمبر أيلول من العام 1581. كان يعيش في بلدة نوماركت التي تبعد بضعة أميال عن نوترنبورغ. يعتقد كذلك أنه كان ساحرا قويا من ممارسي السحر الأسود، ولديه العديد من القوى الخارقة، وشهرته وحدها أرعب ترى بأكملها. استنادا إلى اعترافاته واعترافات شركائه التي أعلنوها تحت وطأة التعذيب، أدين في 544 جريمة قتل، من بينها 24 استخراج جثة من أحشاء نساء حوامل، إذ يقال أن بقايا الجنين كانت تستخدم في السحر الأسود وكانوا يأكلون هذه الأجنة. الدكتور هارلود شيبمان، هذا الرجل لديه قصة مثيرة ومختلفة تماما عن بقية الموجودين على هذه القائمة. لم يكن هارلود عاطل عن العمل أو من أسرة فقيرة، إنما كان طبيبا وكان من أمهر الأطباء وأشهرهم في بريطانيا. هارلود كان يقوم بقتل مرضاها، خاصة منهم العجائز. قتل هارلود ما يقارب من 200 مريض. لم تجد الشرطة أي أثار للتعذيب أو الإيذاء على أجسادهم، إذ كان هارلود يقتلهم بهدوء تام. لا يعرف حتى الآن السبب الذي دفع هارلود للقيام بهذا. قبض عليه عام 1998 وحكم عليه بالسجن مدى الحياة. القاتل التالي هو دونالد هنري. ربما لن يكون من المبالغة القول أن القتل بالنسبة لدونالد كان هواية يومية. دونالد يدعي أنه قتل ما يقارب من 80 إلى 90 شخصا. كانت استراتيجيته تعتمد على إيقاف السيارات المارة على الطريق السريع في جنوب أمريكا واختطاف الركاب.
قبل القتل كان دونالد يعذب ضحاياه بشكل بشع وغير إنساني. قام أحد المجرمين السابقين بالشهادة ضده في المحكمة وقال أنه رآه يقتل شابين. اعترف دونالد بجرائمه في المحكمة وحكم عليه بالإعدام. بعد ذلك تغير الحكم للسجن مدى الحياة. لم تتوقف جرائم دونالد عند هذا الحد، فقام بارتكاب جريمة أخرى في السجن، إذ قام بقتل أحد السجناء المحكوم عليهم بالإعدام قبل موعد تنفيذ الحكم بأيام قليلة. القاتل التالي هو تسوتومو مايازاكي. هذه المرة القاتل من اليابان. تخصص تسوتومو في قتل الفتيات الصغيرات. كانت تسوتومو يقوم بأفعال غريبة بعد قتل ضحاياه، مثل شرب دمائهم وتناول بعض الأجزاء من جسدهم، ثم يرسل إلى أهل الضحايا جزءا من أجسادهم بالبريد مرفق بها وصف تفصيلي لعمليات القتل. قبض عليه في عام 2008 وتم إعدامه. تيد بندي. تيد هو قاتل متسلسل أمريكي قام بقتل ما يقارب 30 امرأة على مدار سنوات طويلة. حاولت الشرطة تعقب المتسبب في عمليات القتل العابرة للولايات المتحدة الأمريكية، لكنها لم تستطيع العثور على الفاعل. كان تيد يشوه جثث الضحايا ويحتفظ بالرؤوس في مكان ما في منزله. تم القبض على تيد وكان عمره 42 عاما، ونفذ الحكم عليه بالموت صعقا بالكهرباء. وإلى هنا أصدقاء الكرام تنتهي حلقتنا اليوم. يرجى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.